مور ما تاكلوا حاجة حلوة اشربوا زوج كيسان ماء، مور ما تاكلوا حاجة مالحة اشربوا زوج كيسان ماء، مور ما ديروا sport اشربوا زوج كيسان ماء، مور ما تشرب القهوة اشرب زوج كيسان ماء. ماشي على جال le goût تاعها، على جال واش نهضر لك دوكا. مور ما تشربوا دواء تاع la constipation، الامساك، اشربوا زوج كيسان ماء. مور ما تخرجوا في الشمس اشربوا زوج كيسان ماء. اذا عندك البشرة تاعك ناشفة، عندك les lèvres ناشفين، عندك le cerveau تاعك يخدم وما تحسش روحك مليح، كملوا هاد la vidéo راح تفهموا بزاف امور. السكر، الملح كي يدخلوا للجسم تاعنا ام رايحين يابسوربيو الماء. وين يجيبوهم؟ من الخلايا تاعنا. donc الخلايا دي راح تسوفري، الماء هذاك حيكون بزيادة في الاوعية الدمويه. donc واش راح يدير؟ يرميه للكليه، ومن الكلية لبرا، حبيت نقول خارج الجسم. l'effet هذا اسمه effet osmotique. osmotique يا ولد. نهار كي تقعد تشرب في الغازوز، حاجة حلوه، pâtisserie، الملح فوق اللازم، les sauces، mayonnaise، fromage، واش راح يصرى هنايا؟ راح يصرى واش قلت لكم مقبل. المشكل ماشي تاع نهار واحد، المشكل كي الحالة هذه تتعاود تتعاود à chaque fois. الحل ما راهوش غير في تعويض الماء، راهو كي تحبس هذوك المواد، surtout اذا كانوا خارجه عن الاحتياجات تاعك. par contre الماء il est indispensable. كي تشرب الماء ما لازمش تشرب كميات كبار على ضربه، parce que حتصرى كيما صرا من قبل، élimination برا. وعلى البشرة تاعكم لازم ديروا des crèmes يكونوا relipidantes، hydratantes، اللي راح تحمي البشرة تاعكم من الجفاف. كانت هذه juste vidéo خفيفه، ماذا بيا لو كان تكونوا استفدتوا منها بارطاجيوها للناس اللي يسحقوها.